البارحه يا رفيقي هاضت احزاني، ما غيره جس وغيري يا خوي راقد. البارحه طالت الساعه وانا اعاني اني اجازي واحد جاحد، بالطيب اجازي وجازاني بنكراني. يعني زمان المصالح طيبنا بايد، أجامل الناس لكن بعض الأحيان أشوم من فعلها لا زادت معاند. والناس أنواع فيها شكل والوان، نوعين فيها الردى والطيب يا راشد. النوع الأول تشوفه ببالك معاني، ونبان وقت الشدايد فيك ما ساند. هذا الردي وانتبه من درب خواني، واسلك دروب المراجل ما بها ناقد. والنوع الآخر تشوفه تقول شراني، ينصحك من شر ناس شرها زايد. ولشان وقتك لقيت انه لك باني، هذه نصيحة خوي والله علي شاهد. قل الصواحب وكثرة باقي عدواني، يالله عساهم في ضوء حرها كايد. واني بسترك لي شانت لي زماني، ويالله عساني بفضلك شاكر حامد. ويالله عساني افوز بزين الجناني، ويالله عساني ما موت الا وانا ساجد. ويالله عساني افوز بزين الجناني، ويالله عساني ما موت الا وانا ساجد. الشاعر عامر حماد الهاجري. بصوت بحر المواجع.